حياكم الله. ودعت الأوساط الفنية العراقية وكذلك الوطن العربي القامة الفنية العراقية الفنان الكبير ياس خضر، انتقل إلى رحمة الله. الحزن عم جميع صفحات مواقع التواصل الاجتماعي، لأن هذا الفنان ليس بفنان فقط، بل هو صوت الأرض. رحل ياس خضر تاركا إثر فني كبير سيبقى خالد على مر السنوات، على مر التاريخ. أغنيات من ذهب، صوت عراقي لن يتكرر كما لم تتكرر أم كلثوم. ياس خضر ستبقى في القلب أستاذ وفنان وصوت وقامة عراقية، وكان خير من يمثل العراق. حصل على العديد من الجوائز منذ انطلاقته بالفن وحتى لحظة وفاته.